العنف من أكتر الحاجات اللي مش بحبها في المصارعة، مع إن ستايل العنف والهارد كور ليه جماهيره. ولما تيجي تفكر في أعنف مصارع في التاريخ ممكن يخطر على بالك أسماء كتير، وممكن يكون البعض منهم عندهم مشاكل نفسية أو حتى تحت تأثير المخدرات، بس معظمهم بيعمل الستايل ده عشان مجرد إنه بيحبه، وبيعمله بشكل احترافي عشان يعمل ماتش حلو، وما بيبقاش قصد يأذي خصمه. بس المصارع اللي هنتكلم عليه النهاردة مش بس كان عايز يأذي خصمه، كان عايز يقتله. نيو جاك اسمه الحقيقي جيروم يونغ، اتولد 13 يناير 1963 في جرينسبورو، نورث كارولاينا، في عيلة مكونة من 3 اخوات ولاد وأخت واحدة بنت، وهو كان الأصغر بينهم، وأب سكير وأم عايقة. وأنا مش بشتمه ولا حاجة، هو اللي قال كده بنفسه، وفي تفاصيل أكتر من كده، بس خلينا نكتفي بالكلمتين دول إن هو طفولته كانت صعبة وخلاص. وهو عنده 5 سنين أبوه مات بسكتة قلبية، وأمه كملت الاستريك بتاعها على انها تبقى عايقة. وبعد ما اتخرج من الثانوية اتحكم عليه ب2 سنين سجن بتهمة السطو المسلح. بيقول ان هو واصحابه كل اسبوع كانوا بيطلعوا يجروا شكل الناس، ودي كانت زي رياضة بالنسبة لهم، يعني دي كانت من هواياته. وبيقول ان تجربة السجن فادته بان هي تخليه اقوى. المهم بعد ما طلع من السجن اشتغل شغلانتين، كسائق شاحنة، واشتغل برضه صياد بالبندقية. وكمان بجانب انه يجر شكل الناس كل اسبوع، كان من هواياته برضه كرة القدم الامريكية. المهم في يوم كده واحد صاحبه كان رايح يتمرن مصارعة، قال له يا عم تيجي. وعلى الرغم من انه مش مهتم بالمصارعة، بس سمع ان فيها فلوس فراح يتدرب ويجرب ايه هيمشي فيها ولا لا. وفعلا الموضوع مشي معاه، واتدرب تحت ايد ري كاندي اللي شجعه ان هو يكمل في المسيرة دي، وشاف فيه ايه ان هو موهوب يعني. وعشان احتاج اسم حلبة فاستوحاه من فيلم نيو جاك سيتي، فبقى اسم الحلبة بتاعه نيو جاك. وبعد ما كسب اليونايتد ستيت رسلينج اسوسيشن تاج تيم تشامبيونشيبس مع مصارع اسمه هوم بوي لفت نظر جيم كولنيت من اتحاد سموكي ماونتن رسلينج اللي كان عايز تاج تيم زنوج وقتها. انا ماليش دعوة، هو اللي كان عايز والله، ما تسألنيش ليه. فوقع معاه في سنة 1994 وعمل تيم مع مصارع اسمه مصطفى، وسموا التيم ده ذا جانجسترز. جيم حب التناغم بينهم وقال لهم انتوا هتلعبوا دور الهيلز الأشرار، ومش بس كده، انتوا هتلعبوا دور أشرار وعنصريين كمان. ودايما في كل تاج تيم بيبقى فيه مصارع هو اللي بيتكلم أكتر وهو اللي ماسك البروموهات. ده بقى كان نيو جاك، وكان بيعمل برومات عنصرية أوي، زي في برومو قاعد يخبط في أصحاب البشرة البيضاء ويقول كل الألقاب اللي بتتقال عليهم، وقال أنا مش مهتم بالناس، أنا مش مهتم انتوا هتقولوا ايه عليا، أنا جاي هنا عشان فلوس. أنا راجل عنيف، والعنف بالنسبة لكم ممكن يكون إنك تحط واحد في الفيجر فور لوك اللي هو بتاع ريك فلير، بس العنف بالنسبة لي إن أنا أحط عليك جاز وأولع فيك. وفي الآخر قال أنا عايز أمسي على أخويا وحبيب قلبي أو جي سيمسون اللي كان متهم ساعتها بإن هو قتل طليقته وصاحبها بين قوسين البيض، وقال له مفيش حاجة تقلق عشانها واستمر في اللي انت بتعمله. وبعد البرومو طلع جري من المبنى والجمهور برضو كانوا بيردوا عليه بعنصرية، زي ان هما كانوا بيقولوا له يا زنجي ويطلعوا يجروا، يا زنجي. وزي ان في طفل مسك دراعه وقام قال له انت ليه عملت كده، قال له عشان ابويا قال لي لو لمست واحد زنجي هتبقى انت كمان زنجي. المهم التاج تيم ده لفت نظر الاي سي دبليو وقتها، ووقعوا معاهم سنة 1995، اللي وصفوا بإنه اتحاد أكبر وأعنف، وكان بيعمل فيه حاجات مجنونة أكتر، ماتشات دموية بزيادة زي اللي شوفناه في ال AEW في عرض All In، اللي أنا مقدرش أنكر إنه كان ماتش جامد بس برضه عنيف قوي. بس في حاجة حلوة بقى في ال AEW، بيراضوا كل الناس. انت عايز مصارعة هنقدم لك مصارعة، عايز عنف هنقدم لك عنف، عايز شقلبة في الهوا يا عم اتفضل شقلبة في الهوا. واللي شايفة من أسرار نجاح ال AEW طبعا. المهم ما علينا، والأسلحة اللي بيستخدموها على بعض، عشان كده نيو جاك جبهته شكلها مش ظريف. بس مش دي الحاجة الوحيدة العنيفة اللي كان مشهور بيها، ده كمان كان بينط من مرتفعات، وكمان كان عامل ميكس محرمات ما اقولكش، كان بيطلع على اغاني عليها كوبي رايت، ومش بس بيطلع عليها، بيصارع وهي شغالة. وفي الفترة دي كمان بدأ يتعاطى الكوكايين. ماتشاته كانت عنيفة اوي الصراحة. طب نشوف البروموهات. Oh yeah, we had New Jack in the ring and yada yada yada, and he was always on something. Bitch, anybody that ever knew me knew I snorted coke before my match. How in the fuck you think I was going up 30 feet and diving off shit?
You see, Sabu, you must have forgot about the days when me and you and the Sandman was in ECW and we was running around the hotel with a bunch of little and we was getting drunk and we was on pills. عنيفة برضه. وفي 23 نوفمبر 1996 كان المفروض الجانكستاز يلعبوا ضد ديفون دادلي وأكسل روتون، بس أكسل معرفش يجي ساعتها بسبب إن جدته ماتت وكان عنده شوية مشاكل في تذكرة السفر. وفي آخر اللحظات لقوا مصارع يلعب الماتش بداله اسمه إيريك كولاس، كان جاي من اتحاد صغير باسم الماس ترانزيت، اسم الحلبة يعني. بس المشكلة هنا إنه كذب كذبتين عشان يلعب الماتش ده، إن هو فوق السن القانوني، قال إن هو عنده 21 سنة وهو عنده 17، وإن هو متدرب تحت إيد مصارعين كبار. والكذبتين دول ساعتها مشيوا عليهم وخلوه يلعب الماتش. بس قبل الماتش راح لنيو جاك قال له: يا عمو، أنا أبويا وسط الجماهير وعايز أخليه فخور بيا، فممكن بس تسيبني أعمل حركاتي عليك؟ قام قال له: في دقيقة. وفي نص الماتش ماس ترانزيت قال لنيو جاك: ممكن تعمل لي كات، اللي هو كات. فنيو جاك ما صدق، طلع السلاح من جيبه اللي ديفون دادلي بيقول إن هو سلاح هو كان عامله في البيت، يا اختراعاتك يا ملك، واللي بعض الناس بتقول إن هو مشرط بتاع العمليات. المهم نخور شوية كده، مش عارف أشرح ده ولا إيه. طيب قام جاي منخور في دماغه، قام سحب بقى. وهو بيعمله القط جاب وليد من دول، فالولد قاعد ينزف كتير قوي. ومش بس كده، نيو جاك جاب كرسي وطلع على الحبل اللي فوق خالص، قام نزل على دماغه بالكرسي. ونيو جاك بيضرب بجد، بيضرب بغل. حتى ديفون دادلي كان بيضرب البوكس الأول مش عارف يتقنه، فقال لنيو جاك: أضربه إزاي؟ دي قصة يعني ديفون هو اللي بيحكيها. قام قال له: امسك دماغه واضربه. فقال له: طب افرض ضربته بجد؟ قال له: اضربه بجد. عشان تعرفوا كمية العنف اللي كان واصل لها. المفروض أصلا في المصارعة من الحاجات اللي تاخد بالك منها أول خصمك، سلامة خصمك. المهم بعد ما نزل على دماغه بالكرسي، الولد كمان قاعد ينزف أكتر، وجابوله الإسعاف. وساعتها بقى أبوه بدأ يقول إن الولد عنده 17 سنة بس. طب أنت اللي غلطان يا حاج، ليه بتوديه يلعب ضد نيو جاك يعني؟ والإسعاف جت أخدته، وكمان الشرطة جت. بس قبل ما الشرطة تيجي، نيو جاك ومصطفى مشيوا من المبنى. هتقول لي ليه؟ هقول لك عشان مصر مين، قصدي يعني عشان النصيبة اللي عملوها. المهم ان الاي سي دبليو دفعت غرامة ونيو جاك ما اتحاكمش وقتها في عرض اي سي دبليو ليفينج دينجرسلي اللي اتعمل 12 مارس في سنة 2000 في ماتش بين نيو جاك وفيك جرايمز. نيو جاك حصل له حاجة غيرت حياته للأسوأ، وقع على دماغه من مسافة 20 قدم أو 6 متر. ومش بس كده، فيك اتشقلب ونزل بكل حمله على دماغه. خليني اقرا لكم كلامه عن الحادثة دي بالتفصيل. المفروض ان هما الاتنين كانوا هينزلوا مع بعض من المسافة دي يقعوا على الترابيزات، بس اللي حصل بقى بيقولك لما جه الوقت ان احنا نعمل الحركة يعني او ننط على الترابيزات، هو قال لي: يا جاك، انا مش هقدر اعملها. بيقول احنا في عرض بيبر فيو، عرض كبير يعني وجماهير كتيرة، وهو بروح امه بيقول لي: يا جاك، انا مش هقدر اعملها، انا خايف، المسافة كبيرة قوي، واحنا بتدور بينا المحادثة دي 20 قدم بينا وبين الارض. انا قلت له: يا فيك، بعد 3، 1، 2، 3، قمت مسكته ونطيت. بس هو زق يعني، هو عصلج معاه، انا سحبته معايا، كان فوقي، اتشقلب وظهره نزل بظهره على دماغي. انا وقعت على دماغي على الارض، شرخت جمجمتي، وكان في برين فلويد. دي عنيفة فشخ الصراحة ان انا اشرحها، بس السائل اللي في الدماغ ده اللي بيعملوا في نفسهم كده طلع من مناخيره وودانه. وحصل له نيرف دامج، يعني العصب اتعور، فبيأثر على الحاجات اللي بيغذيها او الحاجات اللي جنبه يعني الاعضاء. فحصل له نيرف دامج في عينه اليمين، ومش هيعرف يشوف تاني ابدا في حياته من عينه اليمين. بيقول بقى: انا بيجيلي صداع، عيني بتنزل دم من غير سبب، انا بقعد بال3 وال4 ايام من غير ما انام. بس ده جزء من نيو جاك يا اخي، يحرق ميتين نيو جاك يا عم، ده انت فشخت نفسك. الليلة دي غيرتني واخدت كتير مني، انا ما بقتش زي الاول من ساعتها. والاصابات دي قعدته في المستشفى يجي شهر، وكان متضايق قوي من فيك
مش بس لمجرد ان هو تسبب في الإصابات دي، بيقول ان هو ولا مرة زاره في المستشفى ولا حتى كلمه يشوف هو عامل ايه. واول حاجة عملها بعد ما رجع الاي سي دبليو ان هو ادى فيك جرايمز بوكس ملوكي، وبعدها في اتحاد اسمه اكس بي دبليو في 23 فبراير 2002 نيوجاك عمل ريماتش او لعب تاني ضد فيك جرايمز. ومش عارف ازاي فيك وافق وقتها، يعني الراجل مش بس من اعنف المصارعين، ده كمان يعني حاقد عليك، مستوعب لك يعني ده انك توافق على ريماتش ضد نيوجاك وهو حاقد عليك، كأنك مثلا مستني العيال اللي انت ما غششتهمش في الامتحان على باب اللجنة. والاكس بي دبليو كانت بتبني الماتش على الاساس ده اصلا، مرستين 12 ترابيزة في الحلبة وبتاع ارتفاعها 40 قدم فوق الحلبة او 12 متر تقريبا، وكانوا متفقين خلاص ان نيوجاك هيطلع هو وفيك وهيرميه على الترابيزات دي. بس نيوجاك ما عجبوش العنف ده، كان عايز حاجة أكتر من كده، كان عايز يقتله. The idea was he fell on the first one, they would all kind of collapse and break the fall. That's what was supposed to happen, but it didn't happen because I threw him over the table. Were you trying to kill him? Yeah, I went and bought a stun gun. I started tasing him, and he was like, "Jack, I can't feel my leg." I said, "You ain't gonna need him," and I threw him, and the motherfucker hit the table. He clipped the table, and then he hit the ropes and fell back in the ring. فاللي حصل على كلامه يعني إن هو كان المفروض يرميه على الترابيزات في الحلبة، بس هو كان عايز يقتله، فكان عايز يرميه على الأرض، فرماه جامد ونزل على الحبل بالظبط، رجع للحلبة تاني. وربنا سترها على فيك وما اتصابش غير إصابة واحدة في كعبه. وبعد الماتش ده ما تكلموش تاني خالص. في ابريل 2003 نيوجاك كان عنده ماتش ضد مصارع عنده 70 سنة اسمه جيبسي جو، ونيوجاك للمرة الأولى في حياته فكر فيها وقال لا يا عم أنا مش عايز ألعب الماتش ده، الراجل كبير وهيفيص مننا. قالوا له لا يا عم ما تقلقش، وجيبسي جو قال ان هو ما عندوش مشاكل، ده بالعكس هيعلمه من خبرته. نيوجاك قال خلاص ماشي، بس اخد كلمة هعلمك دي على خاطره شويتين. وفعلا لعبوا الماتش بوكس. في التاني نيوجاك حس ان جيبسي جو مش بيعمل سيل كويس، او اللي هو مش بيحسس الجماهير ان البوكس جامد ووجعه والكلام ده. وده غير انه كسر نيوجاك مناخيره في الماتش، فنيوجاك خلاص بقى اتعصب، قفلت معاه، جاب سلسلة حديد وقعد يضربه بيها، وجاب كمان مضرب عليه بارب واير وضربه على دماغه كذا مرة بيه، وبيضرب بغل ابن الوسخ. فالجمهور حس ان في حاجة غلط، انت بتصارع راجل عنده 70 سنة وبتضربه بغل كمان. فالجمهور انفعل بقى، بدأوا يشتموه، بدأوا يهتفوا عليه هتافات عنصرية، يقولوا له يا زنجي. فنيوجاك اتعصب اكتر وبقى يضرب اجمد. All night long, bro. I thought that was my name. Nigga, all night. What the fuck? المهم غالبا الماتش اتوقف ساعتها. بعدها بسنة في سنة 2004 في اتحاد اسمه ساندر راسلينج فيدريشن، مش موجود في جوجل حتى، ضد مصارع اسمه هانتر ريد. قبل الماتش نيوجاك قال له تعالى نتفق على اللي هنعمله في الماتش. قام هانتر قال له لا يا عم انا هرتجل. قام نيوجاك سأله تاني قال له تعالى يا ابني نتفق على اللي هنعمله في الماتش. قام قال له لا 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 انا هعمل اي ابن قام نيوجاك طبعا اخدها على خاطره، قام قال له ماشي مش انت هترتجل. قام جاب معاه سكينة حطها في جيبه، وبيقول ان كان في عدد قليل من الناس كانوا عارفين ان انا معايا سكينة في جيبي. وفي نص الماتش قام جاي مطلع السكينة، قام طعنه 16 مرة. لا يا فاروق أحا بقى أنت بدأت تتألف. هو ده اللي حصل. I grabbed the rope and I pulled a knife out and started stabbing him. On the news they said it was 16, but it was 9. والجماهير اللي كانوا بتاع 30 واحد كانوا في حالة هلع وقتها. ده كمان واحد منهم اتصل بالشرطة، والشرطة جت تقبض على نيوجاك. اتقبض عليه بقضيتين: اعتداء بسلاح واعتداء بغرض القتل، واتسجن وقتها. بس ما تعرفش امه ده عيال ولا ايه يعني، ده حتى لو امه ده عيال ودمه شر. ما علينا. هانتر ابن العبيطة جه يزوره في السجن وقال له بص هنتفق اتفاق، انا هوقع من عليك القواضي واطلعك من السجن بس بشرط. بس اتمنى بشرط واحد، يعني انك ما تقولش حد، يعني الموضوع يكون سري بينا يعني.
في شرط تاني عايز اقول لك عليه قبل ما اشرح لك. هتجلس على بشرط انك تدربني في الفلوريدا راسلينج سيركت. نيوجاك قال له ماشي، بس وقع القواضي الاول، وفعلا وقع القواضي من عليه، ونيوجاك طلع من السجن، ولا عبره بعدها ابن المغفلة طلع جري من فلوريدا. وفي 2010 طلع في اتحاد من تحت السلم في برومو ضد مصارعين مش معروفين اسمهم الامريكان جانجسترز. طلع في البرومو ده يتكلم عن كل الجرائم اللي عملها في الحلبة قبل كده، وتحدى الامريكان جانجسترز وعمل ضدهم ماتش دموي بقى، يعني حاجة زبالة. بس بعد الماتش شجعهم وتصور معاهم وهزر معاهم، وكمان قال لهم ان هيبقى ليهم مستقبل كبير ودلوقتي احنا مش مسمعناش عنهم اصلا. ولما اتسأل عن الماتش ده قال ان هما اللي كانوا عايزين برضو يعمل لهم كات، يعني هما اللي كانوا عايزين كده. وقال كمان ان المصارع اللي بيحصل له الكات اللي دماغه بتتفتح هو اللي بيكرر ده، مش المصارع التاني. فحس كده بقى جون موكسلي كل ماتش بيقول لهم لا انا عايز انزف، انا عايز انزف، عايز انزف، عايز ده في حل لو مش هيعملها لنفسه بالموس يعني. وبعد كده اتصاب إصابة في كعبه، والإصابة دي خلاص هي اللي قعدته خلته يعتزل. والإصابات اللي حصلت له طوال مسيرته وطفولته المأساوية مش دول بس الحاجات الوحشة اللي حصلت له في حياته. عدل ربنا بكل الجرائم اللي عملها في الناس دي إنه يبتليه بابن شاذ، ومش بس شاذ، حاجة اسمها الدراج كوين بيعملوا مكياج متخلف كده. مش هحط صورته احتراما لنظر المشاهد، يعني انا ممكن احط لكم لقطات من ماتشات نيوجاك وما احط لكمش صورة ابنه، واللي خلاه يتبر منه ويصفه بالخوال. وكمان يشيل اي حاجة تثبت ان ده ابنه زي الكلام اللي في ويكيبيديا. ومع اني بكرهه بس بجد حاجة مأساوية فشخ، يعني انا بجد حسيت بيه، خاصة لما سمعت ان هو كان بيحاول يشيل ان ده ابنه من ويكيبيديا. شعور وحش قوي، عارف انت لما والدم اللي فقده على مدار السنين، اللي قال كمان ان هو في مسيرته كلها نزف، او اللي هو حصل له كت يعني في الحلبة اكتر من 100 مرة. وغير كده كمان ادمانه للمخدرات. نيوجاك ما استحملش كل ده ومات بسكتة قلبية يوم 14 مايو 2021 في الهوم تاون بتاعته، أول مدينة اللي اتولد فيها، جرينسبورو نورث كارولاينا. وبعد ما مات بول هيمن طلع يتكلم عنه، قال أنا لما سمعت الخبر تخيلت إن نيوجاك قال لمراته تنشر الخبر عشان يشوف ردة فعل الناس ويبيع له شوية تيشيرتات، عشان دي حاجة نيوجاك متوقعة منه يعني. بس للأسف طلع الخبر صح إنه مات بجد. لما نتكلم عن تاريخ مصارع بنوريكم لقطات ليه، بس في حالة نيوجاك مش هينفع عشان هو ما كانش مضمون، بمعنى إنه كان عنيف فشخ، عشان هو كان جانجستر وجماهير الاي سي دبليو عارفين كده كويس من أول ما الأغاني اللي بيدخل عليها كانت بتشتغل، واللي بالمناسبة ما كانش لينا الحق إن احنا نشغلها، عليها كوبي رايت يعني، عشان احنا كنا جانجسترز ونيو جاك كان أكبر جانجستر فينا. ولو شفت له ماتش أو سمعت له برومو هتعرف قد إيه كان حقيقي. سواء بتحبه أو بتكرهه زي حالاتي، نيو جاك من أبرز المصارعين في الاي سي دبليو وفي مصارعة الهارد كور عامة، ودي حاجة ما نقدرش ننكرها. أي نعم ما كانش بيحترم الرياضة، وفي جماهير كتير شايفين ان هو مجرم ومكانه في السجن مش في الحلبة، بس ما نقدرش ننكر ان هو ساعد اتحاد الاي سي دبليو ان هو يتشهر اكتر ويكون اسم ليه. ودي كانت قصة نيو جاك، اتمنى تكونوا استمتعتم بيها، واتمنى تكونوا استمتعتم بالفيديو. ويعني الواحد طفي التكييف وقاعد شعر في خد، ما علينا ملناش دعوة بالتفاصيل دي، بس استمتعت وانا بعمل الفيديو ده، واتمنى انتوا كمان تستمتعوا بيه.